الرموز اللي بتتصدر حاليا للمجتمع هي عبارة عن لعيبة كورة أو فنانين. مفيش كتاب أو علماء أو أدباء أو أي حد من الناس اللي فعلا بيفيدوا المجتمع. هل ده صدفة؟ الحقيقة إن صعود الفوضوية وعدم وجود ذوق أو مبادئ عليا ده أبدا مش صدفة. ده نظام اسمه نظام التفاهة. والكاتب هنا لما ذكر موضوع التفاهة ما كانش قصده المهرجين بفكرنا او الناس اللي قاعدة ما بتعملش حاجة. بالعكس، التافهين اللي موجودين في نظام التفاهة هم ناس بتشتغل كتير جدا وإنتاجهم غزير جدا وليهم تواجد كتير جدا، سواء في الإعلام أو حتى في حياتنا. هنلاقي كتير ناس من دول موجودين حوالينا، ناس متوسطين الذكاء متوسطين العلم عديمي خبرة، ناس حاجتهم كتيرة وشغلهم كتير وإنتاجهم غزير، لكن دايما بلا قيمة وبلا نفع حقيقي.